اسكندر، troisième séance. اسكندر من نوع التلامذه ما نعرفش شو يعملوا في ال système التعليم نتاعنا في تونس. capacité اعلى بياسر من اللي يقرا فيه، قدرة على الابداع وعلى الخلق تتجاوز ال disponible في malheureusement في تونس. ان شاء الله يجي نهار وتلقى بلاصتك اسكندر، خاطر اذا كان بالحق تلقى ال voie نتاعك وبلاصتك راك باش تتالق فيها بصفة رهيبه. رد بالك من الغرور، خاطر نوع التلامذه نتاعك اللي عندهم intelligence مرتفعة هكا وبرشا طاقه، ينجم يضربهم الغرور فجاة يمشوا في voie اخرى غالطه. ركز بالله في ال programme اكثر من الحاجات الاخرى اللي على اليمين وعلى اليسار. نعرفك curieux على الاخر وتحب تعرف كل شيء وتبربش، mais في العام الجاي ان شاء الله في الباك حط في مخك راهو عندك باك باش تاخذه، راهو مش باش تثبت انك تعرف، باش تثبت انك قادر تجاوب على les questions في ال programme تاعنا. normalement حضرت روحك السنة بالكدا، تعرف نقاط الضعف نتاعك، تستعرف بهم روحك وتخدم عليهم، وان شاء الله mention très bien العام الجاي.